Salam alaikum. Donc, à l'univers plus, troisième année collège, dans le leçon 7. La deuxième partie, dans la première partie, de faire cosinus, sinus et tangente, pour l'ordre de faire qui fait que d'abord, on dirait les relations entre le cosinus et le sinus, le tangente et le cosinus, et la part bilatérale. Donc, là, la partie des formules très bonométriques. Et là, nous avons fait la page 88, qui est le triangle ACB. Et quand nous là, nous citons la propriété. حيت شنو عندنا بغينا نحسبوا كوسينوس او كاري بلس سينوس او كاري ولكن ماشي هكا اش كيعطيوني اذا نحدد لونغل سواء خديت اذا هنا لي زونغل ايغو هما لونغل بي اي لونغل ا بي ا سي اي ا بي سي اذا الكوسينوس دو لونغل اذا تما هو باش تفهموا غير باش نتخربوش قالوا on note BAC égale à A. Donc, باش ما نبقاوش نكتبوا BAC à chaque fois نديروا بلاصتها غير حيت حنا بغينا ملي بغينا نبقاو نكتبوا BAC نكتبوا BAC. إذا الكوسينوس أو كاري دو BAC بلس سينوس أو كاري دو BAC. نحسبوا لكم شحال غيعطيونا هذاك لو ريزولتا اللي غيعطيونا غنبقاو نخدموا به دائما. إذا أول حاجة غنجي ندير هنا إيكال نشوفو بعدا شكون هو كوسينوس دو لونغل بي أ سي. لونغل بي أ سي هي هادي لو كوسينوس سو لو كوتي أدجاسون سور لي بوتينوس الضلع المحاذي على الوتر. إذا هو أ سي سور أ بي وحيت كوس أو كاري إذا غنديروها أو كاري بلس سينوس دو لونغل بي أ سي sinus de le même angle. Et donc BAC, c'est le côté opposé sur les hypoténuses. Et donc BC, مقابل الزاوية كتشوف فيه الزاوية sur les hypoténuses اللي هو A. إذا الهيبوتينوز هو هذا حيت هو اللي كيشوف لونغل droit. هذا ما كيتقدش فيه السمية. وحيت عندنا أو كاري إذا غنديرو أو كاري. إتيكال إذا غنطبقو دابا لي بروبريتي بحال اللي كنحسبو ليها هما. دونك غندير هنا كل واحد غندير ليه ليكسبوزون ديالو او كاري سور ا بي او كاري بلس بي سي او كاري سور ا بي او كاري فراكشن ايتيكال اش كنشوف عندي لو ميم دينوميناتور حيت الا بغينا نجمع خص يكون لينا الباقي. دونك لو دينوميناتور كوما هو ا بي او كاري وكنجمع البسط هي لي نيميراتور ا سي او كاري بلس بي سي au carré est égal, et dans le on a le théorème de Pythagore. Le théorème des règles de Pythagore, il a un triangle rectangle, qui est les hypoténuses au carré. Je connais les hypoténuses au carré. A, B au carré égale à la somme des autres côtés au carré. Donc BAC au carré plus BC au carré. Elle est d'après le théorème de Pythagore. Et dans on لهاد لا غولاسيون هاديك وغنحيدو ا بي او كاري غنحيدو ا سي او كاري بلس بي سي او كاري ونحطو في بلاصتها ا بي او كاري. اذا هي هادي اللي عندنا هنا ا سي او كاري هي هادي. اذا غنعوضها ب ا بي او كاري سور ا بي او كاري. وملي كيكون عندي واحد الكسر اون فراكسيون بحال النوميراتور بحال الدينوميناتور لو ريزولتا سي 1 بحال إلا قلنا 6 sur 6 3 sur 3 4 sur 4 5 على 5 كلهم كيعطيونا واحد. نفس الشيء هنا ا بي أس 2 على ا بي أس 2 كتعطينا 1 est égal à 1. Donc le cosinus au carré plus sinus au carré d'un même angle نفس الزاوية. إلا خدمتي الزاوية لا نفس الزاوية غيعطينا 1. هذا هو لو ريزولتا. إذا عندكم هادشي كله مكتوب عندكم كما في المانيول. حنا غير وضحنا كيفاش جبناها. حتى إلا درنا عاوتاني كوسينوس دو بي أس ديال لونغل أ بي سي أو كاري بلس سينوس دو لونغل أ بي سي أو كاري كيعطينا 1. إذا لا غولاسيون مغنبقاوش نكتبو حنا هادشي كاملو غنبقاو خدامين بهاد لا غولاسيون هادي. فين غنحتاجوها؟ يقدر مثلا يدير لي كوسينوس ويقول لك جبد لي السينوس أو لا عطاك السينوس ويقول لك جبد لي الكوسينوس. إذا كنحلو ليكواسيون كنخدمو بلي زيكواسيون. دابا غنمشيو لواحد لا بروبريتي اخرى. اذا ها لا بروميير بروبريتي راه كاينه عندكم تما
دابا ماشي دابا إلا جينا نساو عليها دابا الأمر، إلا غنبقاو نخلي هادي ولا نقدروا نعوضوا واش كاع اللي بغيتو، إذا ماشي مشكل غير باش نوضحوا لكم الأمور. إلا بغيت نحسب طونجونط ديال لونغل بي أ سي، شنو قلنا في لا بروميير بارتي؟ لا طونجونط سي لو كوتي أوبوزي سور لادجاسون، إذا المحال مقابل على المحاذي. بي سي سور أ سي، حيت بي سي هو اللي كتشوف فيه لونغل أ، ولو كوتي ادجاسون اللي ساكن حداها هو أ سي محاذي. هذاك جار كنسميوه محاذي، المحاذي قريب ليك أولا جارك أولا نسميوه بأي طريقة بغينا. إذا طونجونط دو بي أ سي سي بي سي سور أ سي. دابا بغيت نحسب واحد الحاجة، بغيت نحسب السينوس دو بي أ سي sur le cosinus de l'angle BAC. إذا نمشي نحسبو عادي. السينوس دو بي أ سي sinus de l'angle A هو le côté opposé sur l'hypoténuse et BC sur AB. Sinus de BAC هو le côté adjacent sur l'hypoténuse هو AC sur AB. بحال عندي هنايا le quotient de deux nombres réels, c'est le premier nombre fois l'inverse du deuxième nombre. إذا كنضربو le premier nombre بحال كيما كنحسبو جداء على D sur AB fois l'inverse de AB sur AC. كاين اللي كيختاج من هنا مزيان، اللي فاهم راه مزيان. On simplifie par AB اش كتبقى هنا BC sur AC. إلا شفتو معايا مزيان بدقة الملاحظة، هاد بي أ سي سور أ سي شنو هي هادي دونك إت إيكال أ طونجونط دو بي أ سي. فين انطلقت وفين خرجت؟ انطلقت من كوسينوس دو بي أ سي سور كوسينوس دو بي أ سي، اشنو عطوني في الاخر؟ عطوني طونجونط دو بي أ سي. Donc sinus de BAC sur le cosinus de BAC est égal à tangente. إذا هادشي كله جديد عليكم، غيجيكم في شكال في الأول، ولكن دي زيكزارسيس كيما كنقول لكم دائما غيولي ساهل، حيت غير دي غولاسيون. دابا هادشي كله ما غنخدموش به حنا، غنخدمو بهادي. إذا قلت لكم في لا بروميير بارتي واحد الهضره إلا عقلتو بلي طونجونط إلا دخلت لكم لي بوتينوس على لادجاسون على لوبوزي ولا لوبوزي كنحسبوها السينوس والكوسينوس، لأنك كتكون ديجا حسبتي السينوس وحسبتي الكوسينوس، إذا كتقسمهم وكيعطيوك طونجونط ديال لونغل. ملي نبدلو لونغل أ نوليو في لونغل بي غتولي هنا عاوتاني أ بي سي أ بي سي أ بي سي. خصنا نعرفو مزيان لي بروبريتي ونعرفو اش من اونغل علاش كنكونو خدامين. دابا كاينين حوايج اخرين مزيانين في هذا الدرس صراحه، ممتع بلي بروبريتي ديالو وبالطريقه باش كنخدمو به. هنا هاد لا ريلاسيون بعدا باش نذكركم عاوتاني الكوسينوس والسينوس والطونجونط ليكواسيون راه يقدر يعطيك الطونجونط، ماشي ديما كيعطيك الكوسينوس والسينوس ويقول لك جبد لي الطونجونط، يقدر يعطيك الطونجونط والكوسينوس وتجبد انت السينوس بهذاك لو برودوي اونتر، هو كنضربو هذا في هذا ولا في هذا. يقدر يعطيك السينوس مع الطونجونط كيقول لك حسب لي الكوسينوس بي سي. اذا علاش في البريغوكي قلت لكم ديك لا 5 كيسيون كيفاش كنلقاو اكس، الا كان عندي دو فراكسيون كيفاش كنلقاو اكس، لا ميم مانيير نفس الطريقه باش كنخدمو باش نجبدو هادو. اذا داكشي اللي عندكم يعني كلشي مكتوب هنايا في المانيير في لي رومارك. Donc la formule cosinus au carré plus sinus au carré égale 1 permet de calculer cosinus si on connaît le sinus ou l'inverse. هذه كوس كوسيتان بلس سينوس كوسيتان كنعطينا واحد. إلا كنا عارفين الكوس كنجبدو السينوس، كنا عارفين السينوس كنجبدو الكوسينوس، حيت ماشي ديما كيعطيك لو تريونغل وكيعطيك لي فالور وتجبد نتايا الكوسينوس ديريكتومون. سا ديبون دو ليكزارسيس، يعني لي بروبريتي كل خصكم تكونوا عارفين. غنزيدو مازال دي بروبريتي اللي هما مزيانين. ردوا معايا البال دابا غنرجع لو ميم تريونغل، دائما خص يكون ان تريونغل ريكتونغل، وغنرجع ندير بلاصه بي أ سي لونغل أ كيما مسمينها باش نبقاو خدامين مزيان. هنا قال لك سي أ إي بي
désigne les deux angles d'un angle triangle rectangle en A. إذا مسمين A و l'angle ABC. إذا نعطيها B l'angle B. دابا أول حاجة عندكم تما في التريانغل بغينا نحسبو الكوسينوس دو لونغل A. الكوسينوس دو لونغل A شنو هو؟ ديال هاد لونغل هادي A وهادي B. هو لو كوتي adjacent sur l'hypoténuse. Donc AC sur AB. مزيان. غنمشي نحسب السينوس تا هو ديال لونغل A. ردوا البال شنو غادي نخرجو في الاخر. Sinus de l'angle A et هو le côté opposé sur l'hypoténuse. إذا BC sur AB. دابا غادي نقلب غنمشي لونغل B. إذا غير باش تعرفوا هاد لو كوتي AC هو لو كوتي adjacent de BAC et opposé de l'angle ABC. يعني جوج سميات هو adjacent de l'angle A ولكن opposé بالنسبة للانجل B. لا ميم شوز بالنسبة للكوتي BC هو adjacent de l'angle B ولكن opposé بالنسبة للانجل A. كيما كنقول لكم ونعاودها هذا هو اللي كيبقى نفس الاسم عنده ليبوتينوس. هذا ما كيتبدلش. ليبوتينوس دو لونغ هنا وهنا كنسميوه ليبوتينوس. اذا هادو نفهموهم مزيان. حيت دابا ملي غنمشي نحسب لو كوسينوس دو لونغل بي غادي يختلفوا الامور. لو كوسينوس دو لونغل بي لادجاسون دو لونغل بي اللي ساكن حداها هو بي سي سور ليبوتينوس هو ا بي. ال سينوس de l'angle P هو le côté opposé de l'angle PAC sur l'hypoténuse اللي هو AB. ماشي هادشي اللي كيهمنا. هادشي ديجا عرفناه وقسناه في لا بروميير بارتي وعاودنا درناه في هاد لا دوزيام بارتي. اللي كيهمنا هو اشنو ممكن نستنتجو من هادشي. شوفوا مزيان هادو مع هادو اشنو هو لا ريلاسيون بيناتهم. إذا درتو بوز للفيديو وتمشيو للكتاب ديالكم وتشوفوا اشنو هو الفرق بيناتهم غادي يبان لكم بلي هنا بي سي سور ا بي سي سور ا سينوس ا. إذا هادو عطوني لو ميم ريزولتا. اش كيعني هذا؟ يعني سينوس ا بحالو بحال كوس بي. عطوني لو ميم ريزولتا دونك ils sont égaux. وكنشوف هنا عاوتاني AC sur AB كتعطيني AC sur AB يعني أن القوس ديال A كيعطيني سينوس دو B. هادو تا هما elles sont égaux. إذا هادو تا هما غينفعونا. القوس ديال هاد لونغل هادي كيساوي السينوس ديال هاد لونغل والسينوس ديال هاد لونغل كيساوي القوس ديال هاد لونغل. هادشي اللي كاين هنا. ماشي السينوس كيساوي السينوس. سينوس دو لونغل A كيساوي الكوسينوس دو لونغل B. إذا يقدر يعطيو القوس بي ونديرو هو ونسولو على السينوس ا غنقول لهم إل سون إيغو. نخدمو بلي زونغل شويه نمشيو لو دوغري باش نوضح لكم مزيان. سورتو هاديك لا غومارك اللي عندكم تما سوا إكس ان لونغل أي. إلا عندنا مثلا إلا خدينا هاد لونغ مثلا فيها 50 دوغري شحال غيكون فيها؟ اللي غتكون فيها 40 حيت هادي فيها 90 يعني 90 اللي بقات لي خصني نفرقها بين هادو. إلا كان هذا فيه 50 هذا غتكون فيه 40. دونك إلا مثلا جينا نخدمو بلا بروبريتي فالقوس دو 50 دوغري ديال هادي اش كيساوي؟ كيساوي السينوس دو 40. يعني بلا ما يكون عندي ان تريونغل وردو معايا البال مزيان حيت المجموع ديال هذا الشيء كيعطيني 90 دوغري كيعطيني 90 درجه. يعني ديما الا جبت ا مع بي كيعطيني 90. ما عنديش كاع لو تريونغل. قالوا لي واحد لو تريونغل ريكتونغل ما راسموش ما حتى حاجه. قالوا لي كوس دو لونغل 60 غيساوي السينوس ديال شحال؟
سينوس دو شحال خاص 60 90 30 دونك سينوس دو 30 سينوس دو 30 دوغري. إلا قلتي لي سينوس دو دي دوغري غنقول لك شنو غيساوي. كيساوي الكوس دو شحال خاصها لي 80 دي دوغري. إذا هادشي اللي بغيتكم تعرفوا مزيان في هاد الاخر ديال هاد لابارتي واللي ديال لا لوسون. نتلاقاو في لا فيديو ديال لي زيكزارسيس ان شاء الله باش نفهموا اكثر واكثر هادشي اللي درنا. ودائما ليكزارسيس كومبريجي راه غينفعكم اكيد، وانه غادي ينفعكم ان شاء الله الا خديتوه وخدمتوا عليه مزيان.